Hello les chéris, j'espère تكونوا لاباس. كل نهاركم دايز مزيان. انا pour vous dire هاد النهار ديك فريمون جو سوي en forme. هادي شحال ما حسيت براسي مرتاحه بحال هكا pour la simple raison سي كو البارح نعست من 7:30 ديال العشيه ل 7:30 الصباح، دونك درت 12 ساعه ديال النعاس. عوضت النعاس اللي كان عندي كامل حيت راكم عارفين رمضان والصهير ديالو. دونك في رمضان كنت دايره الجهاد في راسي اللي قالت لي ماما دونك اون فيديو باغ جور. دونك كتجي من الخدمه كتدخل الكوزينه كتفيلمي كدير المونتاج كتنعس بالليل عشان يغبولوت. الويكاند التالي ديال رمضان كنت في المغرب، الويكاند اللي من بعد منه رحلت، الويكاند الثالث جاو فيه بابا وماما، الويكاند الرابع سافرت مشيت للافتيلينغ، الويكاند الخامس جاو بابا وماما، الويكاند السادس كانت عندي اسماء صاحبتي وراجلها اللي هو الويكاند اللي داز. اي دونك لقيت راسي 6 ديال لي ويكاند من بعد التماره ديال رمضان وانا ما كنرتاحش. انا كل ويكاند يا اما كنخرج يا اما غادي نجمع، مهم الراحه ما كايناش. دوكو صافي البارح سيتي مون ماكسيموم من بعد 6 الاسابيع البارح وصلت للتالي ديالي. دونك هاد النهار لقيت مني دابا جالسه كنفكر تنقول كوزينتي كي غادي ندير لها. فريمون جي بوزوان دو فوتر افي et surtout j'ai besoin voilà de votre avis. ماشي واحد يفكر معايا، مي ملي غتفكروا معايا ما تقولوليش ليلى شي حاجه صوبه، قولوا لي ليلى شري ديك البلاصه ديك الحاجه من ديك البلاصه. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ ما عنديش الوقت، جي جوست انفي نشوف الحاجه مقاده. صافي ما بقاش عندي دابا نتاع عاد نكوموندي في انترنت ولا شي حاجه. بغيت نشوف ليماج فينال. باختصار انا انسانه اللي ماشي صبوره، انسانه اللي ما عنديش الوقت. دونك كنبغي ديك الساعات نصوب الحاجه ديك الساعات نشوفها وجدات. بعدا هذاك ابري نجيو للموضوع ديال الكوزينه. مي يافي ديجا جو فولي فو ريميرسيي على لا فيديو نتاع البنات، على لا فيديو اللي قبل حد الدبانه لصقات فيا. بون جو فولي فو دير ديجا suis contente que عجبتكم لا ديكو ديال لا شامبر ديال البنات. سيرت يونا سيغتان اللي ما عجباتهمش، مي كوم جو دي الاذواق وتختلف دونك سي نورمال. ولا يونا كي بريفير يصوبوا الحاجات بيديهم بحال اللي قلت لكم انا ماشي مشكل اللي كنصوب راه حتى الماسك الوجهي نخلط العسل والسكر نديرو كوماج وغتقولوا لي ناتوريل وزوين. انا ما غنديرهاش، غادي نمشي لشي حاجه ندير له وبالزربه وصافي. دونك سا سي موا. Et donc voilà, donc déjà pour la chambre des filles, contente انا عجبكم بعدا لو كوفري لو كوفر ولا لو كوفري بور رانجي لي جوي. الاخر اللي من مول الباب اللي سولوني عليه بزاف هو من ايكيا وهذا كان عندي قديم. فريمون لا شامبر ديال البنات من غير لو لي ولي ماتلا وديك لو تيروار ما جبت حتى شي حاجه. وحاجه واحده اخرى اللي قالوا لي بور لو لي ندير له ديك لا بار دو سيكوريتي احسن ما طيح لي بنتي. وي جو كومبرون، مي بنتي هي كتعلم انها ما طيحش. دونك دابا مني دونك صافي 3 سيمين طاحت فيها جوج نوبات اللي لقيتها في قلب المجر. دونك صافا بور موا سي بيان. غادي تتعلم بحال اللي كاملين كنكونوا ناعسين وكنطيحوا ما كيوقع لنا شيء. سا سي موا اي ما لوجيك ديالي. اي الوغ نرجعوا دابا للكوزينه ديالنا. دونك كوزينتي ملي رحت لهاد الدار هادي جيت تري كونطونط باسكو ملي لقيت الكوزينه صغيره. العيالات جو بونس كلشي كيبغي الكوزينه كبيره، مي انا كانت عندي كوزينه كبيره كنت كنربل فيها اكثر ما كندير. كان عندي لو بوتاجي راكم عاقلين، كان عندي هكا ال والال الاخر كان خاوي. اي دونك الاخر اللي كان خاوي كان فيه اي حاجه يمكن لها تحط. كنت دايره دو كونجيلاتور، دايره كان عندي واحد لو موبل فريمون جو بوزي تو اي نيمبورط كوا تما. مي كانت عندي كوزينه كبيره اللي هازه. دونك دابا ديجا ملي رحلت من تما لهنايا دونك بزاف د الحاجات اللي نقصتهم. دونك داكشي اللي نقصو راه مازال في الكراج كيتسنى. سا سي با لو سوجي ديال هاد النهار، غنعاودو نجيو له نهار اخر. مي لو سوجي ديال هاد النهار بغيت نقاد اون كوزين زوينه. بغيت اون كوزين بحال اللي كنشوفو الكوزينات نتاع بينترست ولا انستغرام ولا جو سي با. على باز ديجا جافي انفي انني ندير دوري في لا كوزين، مي عندي داكشي كامل لي كروش داكشي كامل عندي بلارجونتي. دونك خاصني نبدلو كلشي. اي فرانشمون جي با لونفي ني لو طون ني لونفي و لو طون. كانت عندي غير لونفي غادي نلقى لها الوقت، مي دابا لونفي حتى هي ما كايناش. دونك شنو كنت نقول لكم؟ فوالا دونك هادي سا جو بو با الفير، مي فريمون جي انفي تكون اون امبيونس ايبوري، تكونوا فيها شويه ديال لي بلانت وتكون عمليه، تكون براتيك. دونك انا دابا غادي نوريها لكم قنت بقنت، بلاصه زنقه خلاها قدافي الله يرحمه. باش pour que vous me donnez des idées comme ça. شنو اليوم الجمعه، دونك غنحط لا فيديو الجمعه باش الجمعه. دونك قولوا لي لي كومونتير دونك لا غد لي غادي نمشي نشري. دونك غير غنشوف لي كومونتير ديالكم وغادي ندير لا ليست. السبت الصباح
على الصباح غادي نمشي نشري داكشي اللي خاص بوغ نقادها كوم جو فو اون فوا بوغ توت. سا با اتر اون فوا بوغ توت، المهم زعما هذيك الكبير ديالها يتقاد كوم سا باش ملي ندير لكم لو هوم تور اللي نتوما باغيين. بعدا بوغ فو دير انتر بارونتيز ديت الزربيه ديالي تصبن، جو دوفي الي لا شيرشي. المهم هاد التنين هذا غتكمل 15 يوم وانا خاصني نمشي موراها، باقي ما مشيت موراها. باش تعرفوا علاش باقي ما فرشتش الصالون حيت الزربيه باقي ما وجدات. واحد الخديه مازال راها جايه في الكار. خليونا من لهم دابا، غير ركزوا معايا في الكوزينه. يلا انا غادي نمشي نوريها لكم دابا، نوريكم بالديتاي وفريمون قولوا لي داكشي اللي انا محتاجه. غتقولوا لي قولوا لي داي ودخلت وخرجت في الهضره بزاف. مي فريمون لقيت ملي جالسه هاد الجلسه هنايا وجالسه كنفكر انا جو مونطر سي تري بو. وقلت اوكي ما زعما من غيركم نتوما ما غلقاش زعما اللي يعطوني الاراء بزاف، انا خاصني رياكتيفيتي والاراء بزاف. المهم جالسه هنا ريغاردي عرفتي ديك كتسمع غير البريطلات والسهات. دونك اي سا سي موا، هادي داري هذا لو فوازان داير ان بوتاجي. فوالا ما نسيتوش ندخلوا للدار هادو هاد النهار كانوا قيالين كيتشمشوا. فوالا المهم فريمون سي تري كالم، كنسمع غير صوت المهم العصافير، فهمتيوني. الوغ هانتوما حنا دخلت الكوزينه شتيوها بليزيور فوا. سي با شوريتها لكم بالديتاي او با، مي فريمون هانتوما دابا اول حاجه ملي غادي تشوفوها قبلتكم غادي تقولوا لي ليلى الصباغه. وي انا معكم، الصباغه خاصها تصبغ في البيت، مي اسكو جو سوي كابابل دو الفير سو ويكاند او با هذاك موضوع اخر. دونك هذا هو اللون، سي داير بحال اللون تاع الحيط نتاع مراكش، كتفكرني في مراكش دونك فوالا. دونك هانتوما ملي كتدخلوا ديجا بعدا اول حاجه اللي عندي من غير الصباغه، ولا قولوا لي واش الصباغه اورجونت يلا على حسب نتوما واش قلتوا لي اورجونت، ديك الساعه غنمشي نشري السطل ديال الصباغه. ما قلتوليش اورجونت سا بو اتوندر، نقولوا سا بو اتوندر. دونك اول حاجه السينيات الكبار ما عنديش فين نحطهم، جي فريمون با. دونك دايرهم هنايا، هنا فين عندي هذا منديل ديال الكوزينه، وهنا دايره السواني الكبار ديالي. مي جو با تري فيير، جو با تري كونطونط، ما عجبنيش هذا البلان هذا. دونك هانتوما غتشوفوا قولوا لي الا كاينه اون التيرناتيف. هذا خاصني نردو الايكيا هذا. وملي كنت وريتكم ديك لي سيباراتور نتاع البلاكار باش سيباري الغطاء تحت الفوق ولا الكيسان تحت الفوق، مي جا كبير دونك هذا خاصو يترد. اي الوغ لا بروميير شوز اللي عندي هو هذا الشرجم هذا. دونك هذا الي تري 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 غران عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. فوالا هوب قف. دونك قلت لكم تري تري غران، عندي فيه الريدو، عندي فيه ستور كيهبط. دونك سا سي جونغ ما عندي ما ندير، مي جو فو شي حاجه اللي غنديرها في هذا القنت هذا فريمون، حيت غيكون فيه جو بونس واحد 2 متر، مي 2 متر اللي ما عرفتش شنو غادي ندير فيها. دونك خاصني هانتوما قيدوا معايا السواني فين غادي نديرهم. وهنايا كيسكو جو بو فير، هنايا شي حاجه زوينه فريمون، شي حاجه اللي تجي زوينه اسافوار كو ديجا هنايا انا جو سوي كونتر قطعيا وبتاتا واطلاقا الشبكه فين كيبسو اللواني، حيت انا من الشكل اللي غادي نخليها عامره. دونك جو بريفير هكا خطيه. ديجا بعدا ما كنغسلش بيدي بزاف، مي ملي كنغسلها كخطير ولا جوج كنخبط ديك الساعات وكنحطهم. هادي جو سوي ترو فان نتاع لي برودوي، كنت وريتها لكم. دونك هادي من لو ماغازان كازا، ماشي من كازا المدينه، مي لو ماغازان كازا. دونك هادي زوينه. فوالا دونك هادي ما تقولوليش عليها. اي قلت لكم هنايا فوالا هنا كاين تيرموميكس، لا ماشين ديال القهوه افيك لي تاس بور القهوه. فوالا جو بونس هكا مزيان. هادي غيكون فيها بابي، وهادي ديال القهوه فو فوايي. مي فريمون هاد لو كوان هذا جو سي با شنو غندير فيه. واش دي بلانت جو بونس ابار دي بلانت ما جو فوا جي با دوطر ايدي، مي فوالا قولوا لي. بور قلت لكم دابا عاد بان لي انه عندي هذا اللون، حيت انا اون فيت بغيت نصبغ هادو كاملين، بغيت نبدلهم نصبغهم ولا نبدلهم كاملين نديرهم دوغي. مي لقيت غيجيو هما هكاك، مي ما غيجيوش مع الفران فوايي، مع هذا ومع هذا دونك اوكي نساو الدوغي. دونك هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه سكو عندي هذا القنت هذا
في البلاكار عندي هذا لو بيتي كوا. دونك هذا اوسي ما عرفتش شنو غادي ندير فيه. دايره فيه دابا كيلكو بيسكوي وصافي. مي فريمون جو فودغي شي حاجه مزيونه. سو تقولوا لي لا ديري دي طاس مزيونين هنايا فيكو كاينه لا كافيتيير هما دوليتي ديال كيطيحوا ولا كاريمون القهوه يتحط هنا اولو يتحط هنا. فوالا هانتوما شوفوا قيدوا في القاو ستيلو وقولوا لي من بعد شنو بان لكم. بالنسبه لهاد لي بلاكار هادو كاملين فيهم اللواني. ديك اللعيبه اللي قلت لكم قبيله اللي خديت كنت باغيه نديرها هنا الكيسان. مي فوالا دونك ما تساعوش وما عنديش ليسباس بزاف. دونك سي فوز افي اون ايدي هادو فين كيتباعوا كوم سا ما نبقاش نحط هكا كاس فوق كاس. شوف هاد الكاس هذا كود كور. البنات اللي في كازا جو كونساي فريمون لو ماغازان سميتو سميتو ديكو ميزون. كاين انا نكتب لكم هنا انستغرام ديالو فريمون عنده دي تروك واعرين منهم هاد الكيسان هادو 6 كيديروا 300 درهم. دونك سا سي تري جولي. ما عندهم بزاف د الحاجات ما تنوريهم لكم من بعد. الوغ ça c'est une chose. Ça c'est une chose. La deuxième chose c'est le micro-ondes. ما عرفتش واش هاد البلاصه هادي سي لا où il faut être. هانتوما عندي هنايا البوطه vous voyez et لا دايره هذا اللي بزار هادي. مي بون هادي جوبونس غنحطها من هنا. وهنا دايره هاد اللعيبات هادو اللي خديت من لي زيتازوني. دونك هادو يسون ترو كانون عرفتي ما كنشوفهم كيعجبوني حيت على باز انا صراحه جي انفي دافوار اون كوزين كوم سا. دونك سي فو مديت ليلى سي با غراف ندير لا ديكوراسيون كامله ديال لا كوزين كوم سا واخا كاينين هادو هكا جو فونسري فهمتي. غير ما تجوش من بعد تقولوا لي ليلى هذا هاد اللون هذا ما جاش مع هاد اللون هذا فهمتي. يلا ديسيدو دابا وفكروا. اي دونك قلت لكم هادي دونك لو ميكرو اوند شيخ ما كنخدموش بزاف مي المهم كنخدموه. دونك فريمون بغيت نعرف كيفاش يمكن لي نحطو. سينو عندي هنايا صافي هنا المجوره كنت وريتهم لكم هادو قبل. j'ai pas trop de rangement vraiment j'ai pas trop de rangement. pareil هنايا دايره لي سيت دو تاب داكشي الاخر الكماله ولي برودوي هادو. par contre maintenant que j'y pense عقلتي على هذه اللي كنت قلت لكم خديت من نيت من لو ماغازان كذا هذه اللي كيتست فيها هادشي. جو بونس غادي نمشي نزيد وحده اخرى وندير فيها هادو تاعيلي تقولوا لي مي هادو كسرون هادو طفالات كبار. المهم جو بونس غادي نديرها سي با واش يتساعوا السنيات تاعي. هذا هو البلان اللي غادي يكون تاعي. نزيد وحده من هادوك. اي اوسي حاجه وحده اخرى اللي محتاجاكم فيها هي هذا البلاكار هذا. الناس اللي عنده البلاكار اللي كيخبعوا فيه الماكله بحال هكا العار كيفاش كديروا. حيت انا تلفت هنا دايره الفوق توسكي قطنيه وديك الشيء. مي هاد ليسباس هذا من هنا لهنا راه ضايع فوايي من هنا لهنا. جو مو دي يمكن لي ندير فيه شي حاجه مي فهمتي واش بغيت نقول. بحال دابا هنايا انا هكا مقابلين شويه دايره هكا بسكوي مي فريمون هذا كيضيع. جو سي با سكو جو بو فير ولا تعيدي نمشي نقلب على لو ماغازان فين تصوبوا هادو نزيد ان بتي بانيي ولا شي حاجه كوم سا لان كوم سا فريمون سي الغاسبياج. المهم قولوا لي كومون فو بوفي ايماجيني هذا. دايوغ راني كنت زعما شريت هاد العلبات هادو من اكسيون هكا. هادي حتى هي المهم هكا الكبيره ديالهم فين دايره لي باتيتو مي ما عجبنيش. جو بونس تروبل فهمتي فوق ما كانش لي شي حاجه اللي زايده اللي على هذاك التشهيت باغ اكزومبل البرجر ما تيكونش دائما. دونك غادي يجي هكاك محطوط من الفوق اي سا مينير حيت ما بقاش ما جاش المنظر مقاد. اي دونك فوالا المهم هذا بلاكار هذا تقريبا ما صالحش لانه تو سامبلومون شتيوه غير هكاك الفورمه ديالو غير هكا يلاه دايره فيه العطريه. دونك هذا ما محسوبش. صافي الاخر اللي حدا هذاك البلاكار اللي كيتجبد دونك ماشي هذا اللي حداه من هنا فوالا هذا هذا الثلاجه. الاخرى لا فيسيل مثلا اللي عندي هنايا بلاكار هذا تحتاني حتى هذا جو دوا لا ميناجي ديفيرامون. انا غنوريكم اللي فيه لي برودوي. دونك جو فودري بيان هانتوما دايره هذا هكا فيه المنيدلات ملي كنكون شي حاجه فازكه تيبسو داكشي مي بهذا التيو هذا ما عرفتش كيفاش ندير دو فاصون انه يدخلوا فيه لي برودوي كاملين فو فوايي ما يجيش داكشي متراكب. ما عرفتش انا براسي ما عرفتش.
هذا خلاص هذا هو اللي مقاد مفتخره به. فوالا جو بونس ديك الطفلات الكبار نديرهم هنا لتحت عيني ياكم، ولا هنا كاينه بلاصتهم الصراحه هنايا نديرو تما السواني تتقولوا لي شبان لكم. المهم اون بريف سي ان مومون دو ريفليكسيون اللي ما بيني وبين راسي، قلت ما غاديش نخليها بيني وبين راسي، غادي نجيو نبارطاجيها معكم. بون انا وجدت البيبون ديال بنتي وانا كنهضر، دونك قلت لكم قلت ما نخليش هاد لا ريفليكسيون ما بيني وبين راسي. جو بريفير انكم تقولوا لي سورتو بوغ هذا هانتوما شتيو هذا عاوتاني هذا سا مينيرف، يا دي تروك اللي ما عاجبنيش واللي ما لقيتش الوقت باش نفكر مزيان. دونك فريمون خاصني الاراء، ما تبخلوش عليا. وراكم اللي قلتيو لي هذا النهار غدا ان شاء الله غادي نمشي نشري وغندي معايا الكاميرا ونديكم معايا ونقول لكم حنا ملي مشينا شرينا كل حاجه ونجيو نستفهم نقادوهم بجوج. مي فريمون وما تعداوليش 100 اورو. اللي دارت شي ليست البودجي ديالها عندها 100 اورو، دونك فوالا نتوما عارفين. فوالا جاتون فريمون تقولوا لي. جو في دو غرو بيزو وليلي نقول لكم تصبحوا على خير. انا هذه العشره مازال ما قست ميتخلص من الخدمه. جو في دو غرو بيزو، تهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. ملي غادي تقولوا لي شنو غندير وانا غنوجد صافي.